السلام عليكم الحبايب ديالي، مرحبا بكم عندي في القناة ديالي. مريم وام بروج اختين متشاركين في القناة، مرة نعمل لكم انا شوية، مرة الاخت ديالي تعمل لكم شوية من اليوميات، من الطبخ، من الغديوات اللي كنعملهم، اي حاجة غنعملوها لكم. ما عليكم الا تشاركوا في القناة ديالي وتكيو على ال like وتخلونا التعاليق وتفعلوا زر الجرس باش هيدا تحفزونا نزيدوا القدام ان شاء الله ونعطيو ما عندنا كثار في الخرجات ديالنا، في الدار ديالنا، في كل شيء. مرحبا بكم عند الشماليات. السلام عليكم حبيباتي، اليوم غنطيب معكم الروز اللي كيرافق الاكل، الروز الاصفر. تقدر تديه حتى لوليداتك اللي قلت لي. عندنا هنايا كمية ديال الروز شحال ما بغيتي، 4 كيلو، نص كيلو، على حاجة على اللي بغيتي انت. عندنا البصله مقطعه طريفات طريفات، عندنا لقامه، الابزار، السكينجبير، الخرقوم، القرفه، عواد، زعفران شعره، بصيله مقطعه طريفات طريفات، الفلفل صفار، اللي عندك حمر عمل احمر، عندنا الرند، جوج وريقات الرند، عندنا ربيع ومعدنوس كمية قليله، عندنا الثوم مليحة والزيت بلديه باش كنشحروا بها هاد المقادير، وعندنا الدجاج بطبيعة الحال. كنعملوا الدجاج ديالنا في الكاميله يتشحروا. اللي عندك متوفر الصدره مقطعه طريفات طريفات ولا جنيحات ولا اللي عطا الله عندك باش تعملوا لنا الروز باش كيطلق النكهة هذا الدجاج في الروز. كتخليهم يتشحروا ديك الساعة كتضيف عليهم البصله، حتى هي البصله كنضيفوا البصله معاهم تشحر معاهم حتى هي. موراها كنضيفوا الثوم، موراها كنضيفوا الربيع والرند. بطبيعة الحال كيعجبني في الروز، كيعجبني في الاكل كامل. بعد كنعملوا لقامه مغروفه من حاجة. ديك الساعة كنضيفوا المليحه ونحركوا، نخليهم يتشحروا جيدا. كنضيفوا المليحه وكنحركوا جيدا وكنخليهم يتشحروا. شوفوا ملي كتشحر كيزيدوا يتشحروا، كنزيدوا نعملوا لهم الفليفلات ديالنا مقطعين طريفات طريفات حتى هما يزيدوا يتشحروا معاهم. ملي كيتشحرنا الدجاج ديالنا كنعملوا له الروز هو يتشحر معاه شوية. بطبيعة الحال الروز كيكون غسلناه 2 حتى 3 المرات. علاش كنشحروه معاه؟ باش ما يتعجناش، باش ما يتعجناش كي هو كيشبر حقه شوية في التشحير شوية. كنديوه نجيبه مع هاد المكونات باش ما يتعجناش. ديك الساعة كنمرقو، ملي كنمرقو ما كنعملش مرق بزاف باش ما يجيش ديك الروز شايخ ومعجن، خصنا يجي مفرود حبه حبه. تبعوا النصائح وهاد la recette اللي ديتكم يجيكم غزال تبارك الله. وما تنساوش تدعمونا بال like، ما تنساوش تدعمونا بال like وبالاشتراك في القناة باش يصلكم اي جديد. هيدا كنشحروه هيدا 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 شوية التشحير قبل ما يلصق. ردوا البال نتوما كتحركوا. كنمرقوه بالمويمات شوية ديال الماء، ماشي بزاف ديال الماء، انا كنقول لكم ونعاود لكم باش ما يتعجلكمش. شوية ديال الماء حيت البصله والجداد قليتهم مزيان تقريبا يطيبوا باش يكونوا طايبين. عاد ضفت عليهم الروز باش الروز ياخذ حقه في الطياب ماشي تيتعجن. الروز ديالنا كنقدموه هيدا، شوف كيفاش كيجي مفرود حبه بحبه. شوف ما كيجيش معجن حيت كنشحروه شويش وما كنعملولوش الماء بزاف. شوف كيجي شهوة منه لذيذ، العول كيحماقوا عليه. وبصحتكم وراحتكم، واللهم ادم علينا نعمه واحفظها من الزاول. جربوه ما تندموش.